جمان أبو جزر بنت الأسير الفلسطيني علاء أبو جزر الموجود في السجون الإسرائيلية. بتعيش هاي البنت حياة اليتم والوحدة بعد سجن أبوها وموت أمها، مش ضايلها في الدنيا غير ستها. فكان أبوه بيعاني وهلقيت أبوه تعب كتير، راح وداه على مصر يحكمه. راح أول مرة وتاني مرة، ثالث مرة اعتقلوا اليهود اعتقال رسمي عن المعبر، فحزنت اللي هي زوجته وعيت تقريبا أسبوعين في الكبد الوبائي، وفضلت في العناية لما يعني ماتت. كانت 19 سنة عمرها، وجمانة كان عمرها أشهر. يعني أحيانا يعني تصحى بالليل، أنا يعني بصحى بلاقيها صاحية، بقول لها إيش مالك يا جمانة؟ بتحكي لي أنا بفكر. بقول لها ليش يا ماما حبيبتي؟ بتقول لي طب ليش؟ يعني كل الناس لهم ماما وبابا، وأنا لا ماما ولا بابا ولا أخوات، وكمان جده مات، وكمان عمو أيمن اللي تبناني واحتضنني وأنا بحكي له يا بابا كمان يعني استشهد. طب أقول له مين يا بابا؟ بخاف يا ماما تروحي زي اللي راحوا عني، ماليش حدا أنا. جمانة وستها بيروحوا بشكل دائم على كل الأماكن اللي ممكن تعتني بالأسرة، ومن بينها الصليب الأحمر وجمعية واعد. الأسرى يعدون 11,000 أسير داخل سجون الاحتلال، يعانون الأمرين ليل نهار من قسوة التعذيب وقسوة السجان. هنالك ما يقارب 1200 أسير مرضى بحاجة إلى علاج بشكل مستمر. منذ اختطاف الجندي الإسرائيلي جلعاد شاليط رهن الاحتلال الإسرائيلي عدم زيارة الأسرى لأسرى قطاع غزة لذويهم في سجون الاحتلال، وهذا الحكم حكم جائر على أهالي الأسرى، فهم أناس عاديون يعني لا هم جنود ولا هم عساكر، فلماذا يتم منعهم من زيارة أبنائهم يعني حق طبيعي كفلته القوانين الدولية واتفاقية جنيف الرابعة أن يزوروا أبنائهم داخل سجون الاحتلال، ولكن الاحتلال لا يأبه بكل هذه الاتفاقيات الدولية ويضرب بعرض الحائط هذه الاتفاقيات الدولية. كل يوم اثنين بيكون في تجمع لأهالي الأسرى في السجون الإسرائيلية مقابل الصليب الأحمر، المطالبة بأنهم يزوروا أقاربهم وأحبائهم اللي ما شافوهم من 5 سنوات. أنا رايحة على الصليب الأحمر علشان أناشد كل العالم إنه يطلع لي بابا. لأنه أنا ماليش إلا ربنا ثم بابا. كيف يستطيعون التعبير عن آرائهم ومعتقداتهم؟ جمانة وستها بيشاركوا بشكل أسبوعي في هذه المظاهرات على أمل الاستجابة لمطالبهم. لأبسط حقوق الأصل. أنا جمانة بنت الأسير البطل علاء أبو جزر المرفوض أمنيا. بابا انحبس وأنا عمري 4 شهور، وماما بعدين توفت، فهي في الجنة إن شاء الله، وعمي الذي احتضنني وكنت أناديه بابا حرمني منه الاحتلال واغتالوه بدم بارد، فهو في الجنة إن شاء الله. طب أقول لمين يا بابا؟ طب أقول لمين يا بابا؟ أنا بناشد كل العالم إنهم يطلعوا الأسرى والأسيرات. تعاطينا المخدرات ويشكلنا خطورة لاختيار حكومته، لذلك هي التي هناك أطفال، ولذلك أقول أنا ما شفتش بابا من حد ما ميت على الدنيا. أنا بتمنى إن أشوف بابا، وبحكي لك يا بابا أنا بحبك كتير، وبتمنى إنك ترجع لي بالسلامة عشان تعوض لي كل الحنان اللي ضاع مني. أنا عرفت بابا عن طريق الصور، وأنا بناشد كل العالم إنه يطلع لي بابا بكل الأسرى، لأنه أنا ماليش ولا حدا في هالدنيا إلا ربنا ثم بابا. جمانة بتصلي لربنا إنه يمد في عمر ستها اللي ما إلها غيرها حتى يطلع أبوها من السجن ويعوضها الحنان اللي راح عليها.